اللهم يا ربنا لك الحمد. اللهم يا ربنا لك الحمد حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إنك ترانا وتسمع كلامنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، ندعوك دعاء الخائف الضرير، ونبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل، من خضعت لك رقبته وذل لك جسمه ورغم لك أنفه وفاضت لك عبرته. اللهم إن كنت لا تغفر إلا للطائعين فمن لنا نحن العاصين، وإن كنت لا ترحم إلا المحسنين فمن لنا نحن المسيئين، وإن كنت لا تقبل إلا من المخلصين فمن لنا نحن المرائين. عظم يا رب بلاؤنا وأفرط بنا سوء حالنا، طرقنا باب عزك بذلنا وفقرنا، على عتباتك طرحنا جباهنا، على عتباتك مرغنا نفوسنا، نرجو من فضلك يا رب، نرجو من كرمك يا رب أن تقبلنا من جملة عبادك الصالحين، من جملة عبادك المقبولين، من جملة عبادك المغفور لهم المرحومين. يا رب يا رب اغفر لنا الذنوب التي تهتك العصام، اغفر لنا الذنوب التي تنزل النقب، اغفر لنا الذنوب التي تغير النعم، اغفر لنا الذنوب التي تحجب الدعاء، اغفر لنا الذنوب التي تنزل البلاء. يا رب يا رب يا رب علمنا فيما علمنا أن مغفرتك أوسع من كل ذنوب، وأنك تغفر الذنوب كلها، وأنك تغفر الذنوب جميعها، وأنت قلت وقولك الحق، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. يا من يغفر الذنوب جميعا، يا من لا تعجزه ولا تضره ذنوبنا، يا رب مغفرتك أوسع من كل ذنوبنا. يا رب اغفر لنا ما علمنا من ذنوبنا وما لم نعلم، ما عملنا منها بإرادتنا وما عملنا منها بضعف نفوسنا. يا ربي يا رب يا رب يا رب
دخيلك يا رب اغفر ذنوبنا يا رب. لا يطلع الفجر إلا وقد غفرت ذنوبنا يا رب. لا يطلع فجر اليوم إلا بذنوب مغفورة وبعطايا مهمورة يا رب. هذه القلوب ترجوك هذه الليلة أن تكرمها بعطائك، أن تكرمها بتجلياتك، أن تكرمها بنفحاتك، أن تكرمها بعطائك يا رب. نستغيث بك في ليلة الاستغاثة يا رب. هذه الليلة التي استغاث نبيك بك يا رب فأغثته وأمددته يا غوثا يا غوثا يا غوثا يا غوثا يا غوثا يا رب يا رب. أغثنا بمددك، أغثنا بعطائك، أغثنا بجودك وكرمك وإحسانك. ولا تعاملنا بما نحن أهل، لا تعاملنا بما نحن أهل، إنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة.